مصريين كتير فشلوا في تجربة الاحتراف، وبعيدا عن النجاح اللي قدمه محمد صلاح وعمر مرموش ومحمد النني بأنهم لعبوا الأكبر أندية في الدوري الإنجليزي. تعال نتكلم عن واحد من أوائل المصريين اللي نجحوا في الاحتراف، هاني رمزي. 1969 تحديدا في محافظة القاهرة كان العالم العربي على موعد مع مولد نجمنا الكبير هاني رمزي. كان من ناشئين النادي الأهلي ولفت الأنظار بشدة في أواخر الثمانينات تحديدا سنة 87، وتم رفعه وضمه للفريق الأول من سنة 87 لسنة 90، وساعتها كابتن محمود الجوهري ضمه للمنتخب بالرغم من سنه. هاني رمزي لعب مع المنتخب سنة 1990 في كأس العالم، عنده 20 سنة، وبالرغم من كده كان بيلعب بصورة أساسية مع المنتخب في كأس العالم. احترف في نادي نيو شاتل السويسري سنة 1990 وفضل يلعب معاهم لحد سنة 94 لما انتقل بعدها للدوري الألماني ولعب في نادي فورد بريمن الألماني. رمزي أخذ بطولات كتير أهمها مع المنتخب كأس الأمم الأفريقية سنة 98 مع الكابتن محمود الجوهري، وأخذ مع النادي الأهلي الدوري والكاس، لعب في كأس العالم وأخذ كأس ألمانيا وكأس السوبر الألماني. رمزي كان نموذج محترم للاعب المصري اللي نجح في تجربة الاحتراف، وكان مثال قوي للانضباط. تجربة هاني رمزي انتهت بصورة مأساوية لأنه اتصاب إصابة كبيرة بالرباط الصليبي وقعد حوالي سنة ونص مصاب. حاول بعدها إن هو يرجع على النادي الأهلي، لكن عشان خاطر كبر سنه في الفترة اللي كان الأهلي بيبني فيها فريق جديد، مانويل جوزيه رفض ضم هاني رمزي تاني. بعدها هاني رمزي قرر الاعتزال وقرر إن هو يلتحق بعالم التدريب، وبدأ حياته كمدرب عام مع نادي إنبي.